نتاع وسط الميدان، الترجي الرياضي التونسي معناها اليوم في الزحمة ما بين قوسين نتاع اللاعبين الاجانب مطالب بتوفير معناها لاعبين محليين، نقولوا احنا بجنسيه تونسيه، هو عنده الجنسية صحيح المزدوجه. لاري العزوني على مستوى التجارب نتاعو خارج تونس، معناها مر حتى بالبرتغال، كذلك بشير لعب في البرتغال، لعب في فرنسا، لعب حتى في منتخبات الاصناف الفئات السنية للمنتخب الفرنسي، عنده معناها 32 مباراة دولية في كل الاصناف المنتخبات، منهم 10 في معناها المنتخب التونسي. معناها يكونوا موجودين على ارضية الميدان محليا. لازمك توفر البدائل معناها بمستوى محترم. المدرب البرتغالي هو من اصر على استقدام لاري العزوني، عنده عليه فكره، يقول معناها اللاعب il est capable باش يعاونه. مردودة وفترته بالنادي الافريقي ما كانش فيها الاداء ثابت وما كانش فيها مستقر، لكن عدى مباريات متميزه، لعب 43 مباراة في موسمين مع النادي الافريقي، 39 دوري، 5 كاس، 2 assists واثنين معناها اهداف. لاري العزوني يرى le profil نتاع الملاعبي كاردوزو اللي يستحقوا، في انتظار امضائه للعقد. هوية والجنسية ترجية، مية موري مية مية، ترجي أقوى جمعية.